سترايدور. سترايدور ده difficult noisy breathing، يعني واحد وهو بيتنفس بيعمل صوت عالي due to partial obstruction، في انسداد جزئي في الايرواي سواء لارynx او تراكيه او برونكاي. بيقول لك ايه، عايزين نميز ما بين او نعرف الفرق ما بين السترايدور والديسنيا. ديسنيا هو الاحساس بصعوبه التنفس difficulty in breathing، انما السترايدور ده الصوت اللي بيطلع نتيجه صعوبه التنفس. الديسنيا طبعا often associated with lung or heart disease and resulting in shortness of breath. غالبا الديسنيا سببها مشكله في اللنج او الهارت، تاخدها في البطن بالتفصيل. حاجه اسمها ستيرتور، ده heavy snoring sound، حاجه زي الشخير كده. It occurs in common with mouth breathing due to chronic nasal obstruction. ده غالبا واحد بيبقى عنده nasal obstruction فمش عارف يتنفس من مناخيره فبيتنفس من بقه، فلو هو داخل من بقه بيهز لي مين؟ السوفت تيشوز بتاعه الاوروفارynx فتعمل لي صوت الشخير. فالثلاث حاجات مختلفين عن بعض. سترايدور ده صوت نتيجه صعوبه التنفس، ديسنيا الاحساس بصعوبه التنفس مش قادر ياخد نفسه، الستيرتو ده اللي هو الصوت شبه الشخير نتيجه نيزل اوبستراكشن. انواع السترايدور في منها انسبيراتوري يعني صوت اثناء الانسبيريشن، واكسبيراتوري يعني صوت اثناء الاكسبيريشن، وبايفيزيك يعني اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. الانسبيراتوري ده indicates obstruction at the level of larynx جلوتيك او supraglottic area، يبقى لما يكون في اي obstruction في الجلوتيك او supraglottic area يعمل inspiratory stridor، وده يبقى هاي بيتش صوت عالي. الاكسبيراتوري ده لما يكون في obstruction في البرونكاي، برونكال obstruction زي في البرونكال ازمه اللي هو الربو، دي حساسيه في الصدر فبتعمل برونكوسبازم تقفل لي البرونكاي. اور فورين بودي، فورين بودي دخل البرونكس بيعمل لي اكسبيراتوري سترايدر او اوبستراكشن في البرونكاي، برونكال اوبستراكشن. طب الباي فيزيك بقى اللي هو الانسبيراتوري والاكسبيراتوري لما يكون في سب جلوتيك او تراكيال اوبستراكشن، حاجه في سب جلوتيك ريجن او التراكيه زي مالجنانت ثيرويد تيومر وضغط لي على التراكيه، ليمفادينوباثي يعني ليمف نودز كبرت وضغطت لي على التراكيه، ميدياستاينال تيومر، تيومر في الميدياستاينم وضغط لي على التراكيه. الميدياستاينم دي اللي هي السبيس اللي بين التو لانجز اللي موجود فيها التراكيه والاسوفاجس والحاجات دي. طيب ايه اسباب اللارنجيال اوبستراكشن اللي هي عمليه الاسترايدور يعني؟ برضه يا كونجينيتال زي اللارينجوماليشيا اللي هو سوفتنينج في الكارتليج بتاعه اللارينكس، فبالتالي بقت الكارتليج ديت مرخيه فاتنت على بعضها فعملت له اوبستراكشن. جلوتيك ويب اللي هي الكونجينيتال ويب اللي احنا قلنا عليها. تروما زي فورين بودي دخل، زي كيميكال ماده مثلا زي الصودا الكاويه مثلا، الاطفال الصغيره كانوا بيبلعوها زمان بيشربوها فتيجي على اللارينكس وتعمل لي تحرق لي اللارينكس، عند كيميكال انجري لللارينكس فيحصل التهابات وإديمة ويضيق لي اللارينكس، وليتر اون هيحصل فايبروز وبرضه يضيق لي اللارينكس. اوبراتيف عمليه في اللارينكس وحصل منها برضه التهابات او حصل فايبروزز وضيق لي اللارينكس. انفلاميشن زي اكيوت لارنجايتس في الاطفال او اكيوت ايبوجلوتايتس او ديفتيريا. الديفتيريا دي بكتيريال انفكشن يجي في اللارينكس برضه يعمل لي اديمه ويضيق لي اللارينكس. برضه ايبوجلوتايتس قلنا اديمه في الايبوجلوتس ويضيق لي اللارينكس. كرونيك سبيسيفيك لارنجايتس زي سكليروما اخدناها برضه ممكن تضيق لي اللارينكس بالجرانيولوما اللي بتكونها. السيفلس ده التهاب برضه ضيق لي اللارينكس. التي بي نفس الفكره، التي بي بيعمل جرانيولوما برضه ويضيق لي اللارينكس. نيوبلازم تيومر زي مالتيبل بابيلوما في الاطفال او مالجنسي في الكبار، دي كلها برضه ورم تضيق لي مدخل اللارينكس. نيوروماسكولار مشكله في الاعصاب زي بايلاترال ابدكتور باراليسيس. بايلاترال ابدكتور يعني الفوكال كورز مش عارفين يبعدوا، مش عارفين يعملوا ابدكشن، فبالتالي البوزيشن بتاعهم هيبقى في الادكشن بوزيشن يعني قريبين من بعض يعني قافلين، يعني في سترايدر برضه. طيب السب جلوتيك ستينوزيس يعني ضيق في السب جلوتيك اريا. ستينوزيس اهو، سب جلوتيك ستينوزيس is a narrowing of subglottic airway. It's the commonest cause of stridor في اليونج adults، هو اشهر حاجه بتعمل stridor. It's the most commonly traumatic، غالبا بيبقى بسبب تروما، بسبب حاجه اسمها prolonged cuffed intubation، واحد مركب انبوبه انتراكيل تيوب، والانبوبه دي بيبقى ليها حاجه اسمها كف زي بالونه كده منفوخه علشان الانبوبه تثبت مكانها. الانبوبه دي بتبقى مكانها فين؟ تحت الفوكال كورتس في السبجلوتيك اريا، فموجوده على طول هي في السبجلوتيك اريا لمده طويله، فعملت لي التهابات في السبجلوتيك اريا وضيقت لي الحته دي تنتهي فايبروز. فاذا حاجه اسمها كافد انتيوبيشن، انبوبه بكف ببالونه كده، البالونه دي بتبقى موجوده تحت الفوكال كورتس في السبجلوتيك اريا يعني
علشان الانبوبه ما تتحركش. فلما تطول بقى الانبوبه دي في مكانها، الكف ديت اللي هي البالونه دي تعمل لي اريتيشن والتهابات في السبجلوتيك اريا، والموضوع قد ينتهي في فايبروزز ويضايق الحته دي. انفلاميشن زي لارنجوسكلوروما، قلنا برضو ده بكتيريال انفكشن في السبجلوتيك اريا، برضو يعمل لي جرانيلوما فايبروز ويضيق لي الحته دي. ليس كومن كونجينيتال او نيوبلاستيك، بسبب مثلا كونجينيتال ستينوزيس، الطفل مولود بان الاريا دي السبجلوتيك اريا ضيقه او ورم في الحته دي. It presents with biphasic stridor. subglottic stenosis بيعمل biphasic stridor، يعني stridor اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. لما اعمل لارنجوسكوبي وسي تي هشوف الاستينوزز والاتش جريد، الاستينوزز قد ايه وطوله قد ايه بالمنظار او السي تي. العلاج تراكيوستومي طبعا، العيان عنده سترايدر مش عارف يتنفس، ممكن بالليزر اكسجن، ان انا بالليزر اشيل الاستينوز ده لو كان سمول، شورت سمول ستينوز. ممكن اعمل لارينجو فيشر، اللي هو افتح بقى اللانكس زي الكتاب، اشقه بالنص زي الكتاب كده واشيل الحته الاستينوتيك ده لما يكون الاستينوزس كبير شويه. واعمل حاجه اسمها اند تو اند انستموزس، يعني اشيل اقص الحته الضيقه وبعد كده اوصل الطرفين ببعض، اللي هو التراكيه باللارنكس. طب ايه اسباب السترايدر في الاطفال؟ ممكن كونجينيتال زي اللارينجوماليشيا زي ما قلنا، سوفتننج في الكارتريج فتنت على بعضها فقفلت لي اللارنكس. بولوتيك ويب، شبكه مولود بيها الطفل زي ما قلنا برضو سدالي اللارنكس. فوكال كورد باراليسيس برضو مخليه التو فوكال كوردز مش عارفين يبعدوا عن بعض، والعيان والطفل ده مش عارف ياخد نفسه، برضو كونجينيتال مولود بيها. انفلاميشن زي اكيوت نون سبيسيفيك لارنجايتس في الاطفال، او اكيوت ابيجلوتايتس او ديفتيريا، كلها التهابات. ديفتيريا دي بكتيريا انفكشن، كلها التهابات برضو في اللارنكس، تعمل لي اديمه وتقفل لي اللارنكس والعيان يجي له سترايدر. تروما زي فورين بادي انهاليشن، فورين بادي سد لي اللارنكس. نيوبلازم زي مالتيبل بابيلوما سدت لي اللارنكس. حاجه اسمها لارنجيسمس سترايدولس. لارنجيسمس يعني في سبازم في اللارنجيال ماسلز، عمل لي سترايدر، قد كلمه سترايدولس يعني. اتس ابايركسيال لارنجيال سبازم. لارنجيال سبازم يعني سبازم في عضلات اللارنكس، بس ابايركسيال ما معهوش حراره، مفيش معاه بايركسيال، مفيش فيفر يعني. كوزنج سترايدر، سبازم يعني قفل لي اللارنكس فعمل سترايدر في الاطفال، بيجي بالليل. The child is free by the day، طول اليوم الطفل كويس بس بالليل يجي له الموضوع ده، هو مش عارفين سببه يعني. It's common in ill health and malnourished children، بيجي في الأطفال اللي صحتهم العامة مش أحسن حاجة وتغذيتهم مش أحسن حاجة. علاجهم إيه؟ جود دايت، بأكله كويس وأديله فيتامينز ومينرالز زي فيتامين دي وكالسيوم. هو في نظرية بتقول إن سببه نقص فيتامين دي، فبالتالي نقص الكالسيوم، فالكالسيوم لما بينقص بيعمل حاجة اسمها تيتاني أو تيتانوس. لا تيتاني نقص الكالسيوم وفيتامين دي، يعني سبازم في العضلات بسبب نقص الكالسيوم، ده اسمه تيتاني. ففي نظريه بتقول ان نقص الفيتامين دي وبالتالي نقص الكالسيوم، لان فيتامين دي هو اللي بيعلي الكالسيوم، فالاطفال دول بيبقى عندهم نقص فيتامين دي وبالتالي نقص الكالسيوم، فالعضلات بتاعه اللارynx حصل فيها سبازم، فسميناها لارنجيسمس سترايدرز.